خاوتي، السلام عليكم، صباح الخير. J'espère تكونوا bien ان شاء الله. Ça fait longtemps ما بناش وما بانش. Oui داي داي هاني بالبسكليتة. المهم شغل انا خاطيني سياسة وما لعبهاش، نعرف والعلم لله والناس كامل تعرف. شغل حنا رانا في طريقنا باش نتعلم. المهم شغل مجرد فكرة حبيت نهضر عليها. اقسم بالله، اقسم بالله، ربي سبحانه واش قال خوتي؟ ربي سبحانه قال وجعلنا من الماء كل شيء حي. ياك انا ملي جيت لهنا لهذه اوروبا ولا لهنا للطاليان ولا لهولندا، عبك الصيف فات لهنا في الطاليان jamais شفت الحشيش هذا، الحشيش jamais شفته يبس، jamais شفته يبس. اقسم يا خوتي شغل شوف دوك اني جايكم في الطريق. ربي سبحانه واش قال؟ وجعلنا من الماء كل شيء حي. ياك وزعما اي قرية زعما يمد عليها المثل بغى يحياها واش يدير؟ يمطر الشتاء. ياك اقسم بالله باش تتطور البلاد وباش نتطور شغل تجي منها كلش الماء. دوك يقول لي واحد كيفاش الجزائر منبع للمياه وفي عندنا كامل الماء وعندنا كلش في الجزائر. ياك شو الله يبارك الخضوريه. شوف الصيف هكا يجوز لهنايا. واحد دوك يجي لي يقول لي بلي الجزائر فيها الماء وفيها خيرات. Si فيها خيرات، بصح ذاك الماء وين يروح؟ وين يروح؟ صح نهضروا على الطريق اللي هنايا. ياك نهضروا على الطريق ومن بعد نجيك. زعما هاي الطريق هنا بالك الطريق يسبغوها مرة في العام. ياك وحنا البلاد نخدموا باك نسبغوها مرة 4 مرات في العام. الطريق هذه طريق بالك نسبغوها 4 مرات في العام. علاش تعاود تكحال وتعاود تروح ويعاود يروح كلش؟ علاش؟ الغبار. ياك الغبار منين يجي؟ شو الله يبارك. ها شوف يا خالتي شو الخضوريه. ياك الغبار هذاك منين يجي؟ ميجي كي ما يكونش كاين الحشيش، كي ما يكونش كاين الحشيش ما كاش ال gazon كيما هكا، ما كاش خضوريه، من الصحراء يطلع direct صافي يدي كلش معاه. ياك كي يجي الغبار من الحشيش، والحشيش هو اللي ينوضو الماء. اقسم بالله يا خاوتي يا لو كان زعما الدولة تكثر السدود وتكثر السدود، الماء ما يروحش البحر. علاه يروح البحر؟ علاش نديروا الويدان كامل يدوا للبحر؟ علاش؟ اقسم تحير على بالي نحلف بزاف. تحير علاش الويدان كامل يدوا للبحر؟ علاش؟ هذه انا من تكون الوادي ديال البحر تاع الشلف يدي البحر، تاع مستغانم يدي البحر، ما كاش داير complet الويدان تاعها يدوا البحر. علاش؟ Normalement الواد نستغلوه، الماء الطبيعي هذاك نستغلوه وش يديروا به؟ يديروا به زعما صوالح بزاف، يصنعوا سدود، يكثروا السدود قد ما يطيق. اقسم بالله وراني نحلف يا خاوتي لو كان الجزائر تكثر السدود في كل بلاصة، تكثر السدود. ياك تجوا شوفوا جميع بحيرة تلقى مع الطرف الحشيش نايض ولا لا؟ لا جميع بحيرة تلقى مع الطرف الحشيش نايض. اول حاجة السدود ملاحة للفلاحين، الفلاحين يبداو يغرسوا ويستغلوا بالفلاحه ويتطوروا ويتعاونهم، راك فاهمين خوتنا. وثاني حاجة مليحة للطبيعة، ثالث حاجة مليحة للحيوانات، الحيوانات ما تموتش تاكل صافي، تولي الدورة الحيوانية تولي تمشي مليح، راكم فاهمين الخو؟ صافي تولي الدورة الحيوانية شغل تمشي ريكلو. شو البيسكليت راهي تراك تراك. المهم انا نهضروا الفكرة، ما يهمناش هذو الصوالح اللي يقربوا كاع. الدورة الحيوانية تولي تمشي غاية، راكم فاهمين صح. والحاجة المهم كاع مليحة لكلش، الكلش. وجعلنا من الماء كل شيء حي، يعني يكون كاين الماء تكون الحياة. من الاخر ما كاش الماء ما كاش الحياة. الصحراء ما فيهاش الماء ميته، ما الحنوشه ما يعيشوش فيها يا لطيف. ما تلقى حنوش هذوك تاع الصحراء تاع اللي يصبروا هذوك الميزيري ما فيها والو. الصحراء علاه ما فيهاش الماء، راكم فاهمين. دوكا الرمال تعاود تبدا تطلع للفوق. ودوكا شوف افتح الخريطة، افتح الخريطة دوكا كيما راكم فتحوا الخريطة وشوفوا الاخرى كيف يسموها. شوفوا الخريطة تاع الجزائر تخرج لكم صفراء، شوفوا اوروبا تخرج لكم خضراء. ماشي كذب، حنا شي يخرج لك غير الشمال شوية خضوريه، والخضوريه هي الصح خاوتنا. كيفاش تجيبها؟ بالماء، بالسدود، بالسدود. كثروا السدود لازم. انا مجرد راي، انا شعبي ما عنديش كلمة، شغل مجرد بالك فكرة مانيش عارف، بالك j'espère توصل لكم فاهمين الخو. السدود كي كثروا مليح للفلاحين للحيوانات الكلش وللطبيعه كلش. وانت كي تبدا زعما الخدام تخلصو 4 مرات في العام، ياك. باش يصبغ لك 4 مرات. تبدا تصبغ مرة واحدة وتبقى نقاوه، وتبدا كي تنوض تمشي في النهار ولا في الليل الهواء نقي. الغبار يا لطيف. انا ذيك نشوف في العاصمة كلش قهوي، في الجزائر كلش قهوي، كلش قهوي، مكاش خاوتنا هكا. شوف الطريق هذه محفره كيما تاع الجزائر، ها محفره، بصح وشنو؟ الشراطي réglo، الشراطي شغل يبقاو ريال كي تمان تقطعوا. ها هاي محفره، ها ياك راني في الطليان ياك. هاي الطريق، ها راكم تشوفوا الطريق محفره، وحنايا في البلاد نظلوا نعاودوا في الطرقان، نظلوا نعاودوا في الطرقان، نظلوا نعاودوا في الطرقان. القدرو يظلوا يعاودوا فيها 4 مرات، كل عام يعاودوا الطرقان. اللي يجي maire جديد يعاود القدرو، يجي maire جديد. علاش؟ ماك شغل القدرو يبقى نفسه، يعاود يتجدد ويعاود يتجدد. من واش داخله؟ داخله في كلش. هذه الطبيعه، كون فاهمين خاوتنا، لو كان تكون هاك الطبيعة والرطوبة ويكون كاين كلش في بلاصتو. الرطوبة من واه تجي؟ الرطوبة تجي من الماء، صافي الماء يكثروا السدود. هضرت بزاف، على بالي هضرت بزاف، شغل مجرد فكرة راني نعطيها لكم. تلقى هنايا كلش خضر. جوزت الصيف لهنا ولا في الفوقه في اي بلاد اوروبيه، jamais تشوف هكا الحشيش يبس ولا صح الشجره. خلينا من الشجره، الشجرة باين هذه طبيعة خريف. نهضر لكم الحشيش تاع الارض، ال gazon وكاع و partout، والو هما partout كاين ال gazon. حنا ال gazon عندنا غير في العاصمة خاوتنا، ولا في مستغانم ولا في وهران، ما غير في العاصمة عندنا ال gazon. تبهديله على بالك، و déjà تلقى فتية شوية مع الطراف. اقسم بالله غير تبهديله، والله غير تبهديله يا خاوتنا، والله غير تبهديله ورانا لاحقين. المهم الله يهدينا، وكغير يديروا هذه الفكرة تاع السدود، تفيد الشعب، تفيد الحيوانات، تفيد كاع الخلق، وتولي خضوريه. تبدا كي تفتح الخريطة الجزائر تشوفها خضراء، ال moral يطلع لك، ماشي تشوفها صفراء. الصحراء مليحه، الصحراء لمن مليحة للسياحة هذه في تمنراست، بصح الشمال ما نخلوهش يروح. عندنا اراضي ناكلوا منهم، عندنا حياة نعيشوا فيها في هذيك الشمال، لازم نعيشوها، نستغلوا هذيك الحياه، ماشي نقتلوها. كلش قهويه يا لطيف، ها كلش normal، كلش. بني مليون شجرة يا سيدي، تبيع تجيب دراهم بالبترول ويبني مليون شجره، ماشي 100,000 شجرة ولا 200,000، مليون شجره، راكم فاهمين؟ يبني مليون شجره، ومن بعد ديك المليون شجرة تسقيها شهر، ومن بعد كاين الماء مكاش، كيف تسقي؟ تبدا تسقي 100 وتخلي 100، صافي يموتوا. تموت ولا ما تموتش؟ تموت ولا مت؟ صافي دراهم البترول وين راحوا؟ قتلتهم، راك قتلتهم. ها مال زعما الدولة تصرف، ما تقوليش ما تصرفش، يصرفوا بصح كامل اللي يروحوا خسارة، شغل ما يعرفوش يصرفوا، يصرفوا على الشعب. ملي كان انا كنت في البلاد ولا جزائري من 2000 يصرفوا على الشعب، بصح الدراهم كاع يروحوا خساره، كاع يروحوا خساره. ما يعرفوش، شغل الموظف ماهوش في بلاصتو، كل حاجة ماشي مستفى في بلاصتها. شو الله يبارك، يا رب العالمين. تمشي في ال village، دار، كل دار فيها حشيش خضر على العام، خضراء على العام، على العام خضراء. ها خاوتي، ها على العام خضراء، ماشي تاع مخلوع ولا يا خويا قول كيما حبيت، انا باغي نلحق الفكره، راكم فاهمين؟ صافي انت بنادم هذا بالعقل ما يستقبله، تصرف كاع، تجيب دراهم البترول، تجيب دراهم الغاز، تصرف كاع واش تحب على الارض، والماء مكاش. صافي ما درنا والو، شغل ما درنا والو، كتبوا في الرمله. صافي الماء يروح، الدراهم هذوك شغل ما صرفت، ما تصرفهمش خير يا خويا، صدقهم من الشعب ولا مانيش عارف، كون فاهمين؟ بصح لو كان يدعموا السدود، سدود الله يسهل، كل ولاية دير فيها سد الله يسهل. المهم دعم السدود، عمرها بالسدود، راكم فاهمين؟ اقسم بالله غير تتطور البلاد وحتى تنخلعوا. حنا عندنا نقطة الضعف تاعنا المياه، من الاخر malgré يكون الماء، بنادم كي شوفوا بنادم كي يجي نقي عند باب دارو يبدا يرش بال tuyau تاع الماء، ياك؟ انت كي تجي من الخدمة وتلقى الدخلة تاع الدار منقيه نقيه، يطلع لك ال moral. كي يطلع لك ال moral تولي ايجابي. راك شوف، راك دخلت فكرة ايجابية في حياتك، ياك؟ وكي تولي ايجابي في حياتك تبدا تخمم في فكرة واحدة اخرى، تبدا تخمم فيك شغل باش تزيد تتطور اكثر واكثر، انتم فاهمين؟ وكي تزيد تتطور، زعما كي تدخل فكرة ايجابية ومن بعد تزيد تتطور اكثر، تبدا تشوف كيفاش تغرس les roses. المهم تبدا تبغي تطلع روحك moral، ومن بعد كي تبدا تنفع لك تروح تحوس. من بعد تبدا كيفاش نحوس، كيفاش نروح نحوس انايا؟ لازم نخدم باش نحوس. تبدا تبغي تخدم باش تدي العائلة تاعك باش تروح تحوس، ياك؟ صافي انت دوكا ما تدخل توصل باب الدار تلقى كلش ناشف، الزبل، الخرا، البعر. ومن بعد كي تولي مقرود في راسك، تبدا تخمم بالمقلوب، تولي حباشي في راسك، راك فاهم؟ كي تبدا تولي تخمم بالمقلوب تولي مقود كاع. واش من السياحة نعل جد بابا هذه البلاد، ذي ماهيش بلاد، هذه مقوده كاع. تبدا مسلبي في راسك، تكره البلاد، تكره روحك، تكره العائلة تاعك، تكره جد روحك كامل، تولي ما morale ك مقود. انت كي تشوف الحالة نقية كل وقت والوردين اخضر، يقول لك الاخضر يريح العين، راكم فاهمين؟ الكبر فاش فايتينا غير عندهم الصحة، عندهم الطبيعة ما شاء الله، وربي رزقهم. هنا الشتا طيح بزاف والله يبارك، الرطوبة عندهم، بس نقدروا نفتعلوها حنايا، نقدروا نفتعلوها. الماء تاع الشتا نخزنوه، ما نخلوش يروح البحر، نزيدوا الماء البحر. حنا الماء تاع الشتا نحتاجوه، نخزنوه، نستغلوه. هنا اوروبا اقسم بالله كنت في واحد المدينة اللي هي يا خاوتي، تلقى الشوارع تاعها اقسم بالله شوارع شوارع شارع شارع هكا normal ياك، من تحت من دارهم فوتي الواد، واد تاع ما، واد ويا خوتي كيما قلت لكم، واد تاع ما، واد تاع ما مفوتينهم هكا بين les quartiers، بين les quartiers. بديت نقول صاحبي ولا نهضر مع السيد، قلت له هذه لو كان راهي في البلاد الشعب يعوم فيها. en plus اللي تخلع بزاف، اللي تخلع بزاف خوتي، هذه راني جايكم فيها، هذه اقسم الي جاي. الماء كامل نقي، تشرب منه normal، نقي نقي. مناه نقي؟ علاش نقي؟ قول لي شو علاش؟ لو كان كاين الغبار يولي حما. انا jamais شفت واد فيه الماء في الجزائر كامل لحمه، حاشاكم. في الجزائر jamais شفت واد نقي. وروا لي كاش واد الماء تاعو ازرق، هاي يا ربي سيدي، وروا لي واد الماء تاعو ازرق. ياك الواد ملي تبدا طيح الشتاء يولي قهوي، ومن بعد يولي صفر ولا يولي خضر، ومن بعد يولي داير حمام. jamais شفت الحمام انا لهنا، jamais شفت الحمام. ما تشوفش الحمام، علاش؟ كل حاجة نقية. الحشيش حاكم التربة، الحشيش يحكم التربة، وكي يحكم الحشيش التربة، التربة تبقى حاكمه روحكم، فاهمين؟ ومن بعد الماء كي يبدا يمشي يقعد غير الحجرة، تقعد غير الحجرة من تحت، صافي الماء يولي يمشي نقي. كيما يهبط من الشتاء يمشي نقي، يبدا يمشي نقي. حنا القطرة كي تكون في السماء، كي تكون هابطة في السماء تتلوث في السماء قبل ما توصل للارض، تتلوث القطرة قبل ما تهبط للارض، تتلوث في السماء، تولي قهويه ولا لا؟ لا بصح لو كان تولي حشيش القطرة تهبط نقية. علاش؟ ما يطلعش الغبار، ما كاش الغبار. لازم نكثروا السدود، كي نكثروا السدود نديروا عملية تشجير كيما دار بومدين الله يرحمه، كيما دار بومدين الله يرحمه اذا تعرفوها. نديروا عملية تشجير ذي المرة، لازم شغل نصف الثروة الجزائر نديروها في هذا الشيء. لو كان يدير هكا اقسم بالله نصف الثروة لازم هكا تتزايد نديروها في هذا الشيء. لازم عملية تشجير قصوى قصوى لحد عملية طوارئ direct، بصح وين؟ في الوسط ماشي في الشمال، في الوسط. الرملة تبدا ما تطلعش، الغبار يبدا ما يطلعش، نشجروا بزاف بزاف ونكثروا المياه. وحاجه واحدة نكثروا المياه، كي نكثروا المياه والتشجير صافي وشنو يولي شغل طبيعة، نحيو حياة جديدة. وكي نحيو حياة جديدة تبدا تنقى الحالة. والله يا خوتي انا jamais واد لهنا عمرك لا تشوفوا قهوي خوتي، دائما خضر تشرب منه normal. واللي راهم في اوروبا واذا شافوا ذا الفيديو مشاهدين على كلامي واش راني نهضر، وعلى بالهم مليح مليح شنو نهضر، ويشاهدوا شهادة رجال ولا نساء، فاهمين الخاوه؟ صافي هذه هي، وراني هضرت بزاف. المهم j'espère فكرة الحق، والسلام عليكم.